السحر على الساحر. اللهم يا قادر، اللهم يا قادر، اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا مالك، يا مالك، يا مالك رد السحر على الساحر. رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر. يا قادر، يا قادر، يا قادر رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر. اللهم رد السحر على من سحر، اللهم رد السحر على من سحر. اللهم رد عليه سحره، اللهم رد عليه سحره الذي صنع والذي عقد والذي ربط والذي نفذ عليه. اللهم رد سحره عليه، اللهم رد سحره عليه واقلب شياطينه عليه. اللهم رد كل جن وشيطان مقلوبا على الساحر، على الساحر، على الساحر. اللهم رد السحر على من سحر، اللهم رد السحر على من سحر من سحرة الإنس والجن. اللهم رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر، اللهم يا قادر، اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا مالك، يا مالك، يا مالك رد السحر على الساحر. رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر. يا قادر، يا قادر، يا قادر رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر. اللهم رد السحر على من سحر، اللهم رد السحر على من سحر. اللهم رد عليه سحره، اللهم رد عليه سحره الذي صنع والذي عقد والذي ربط والذي نفذ عليه. اللهم رد سحره عليه، اللهم رد سحره عليه واقلب شياطينه عليه. اللهم رد كل جن وشيطان مقلوبا على الساحر، على الساحر، على الساحر. اللهم رد السحر على من سحر، اللهم رد السحر على من سحر من سحرة الإنس والجن، من سحرة الإنس والجن، من سحرة الإنس والجن. اللهم يا قادر، اللهم يا قادر رد السحر على الساحر من شياطين الإنس، من شياطين الإنس، من شياطين الإنس، من سحرة الإنس، من سحرة الإنس، من سحرة الإنس. اللهم يا قادر، اللهم يا قادر، اللهم يا قادر رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر من شياطين الجن، من شياطين الجن، من شياطين الجن وسحرة الجن، وسحرة الجن. اللهم ابطل سحر سحرة الجن، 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 اللهم ابطل سحر سحرة الإنس، اللهم ابطل سحر سحرة الإنس. اللهم ابطله، اللهم ابطله، اللهم ابطله يا الله، اللهم ابطله يا الله. يا رب يا قادر رد السحر على الساحر، يا رب يا قادر رد السحر على الساحر.
سحره الذي صنعه والذي ربطه والذي نفثه. اللهم اجعله يعاني ويعاني، اللهم اجعله يعاني ويعاني بقدر ما عذب عبادك، بقدر ما عذب عبادك، وتسلط عليهم بالأسحار، وتسلط عليهم بالأسحار. يا رب يا قهار، عليك بسحرة الإنس، عليك بسحرة الجن، عليك بهم يا الله، عليك بهم يا الله. اللهم لا تترك منهم أحدا، ولا تبق منهم ولا تذر. اللهم ابطل أسحارهم وردها عليهم، واجعلهم يشربون من نفس الكاس. اللهم اجعلهم يشربون من نفس الكاس. اللهم عذبهم كما عذبوا عبادك، اللهم عذبهم عذابا أليم. اللهم واصلهم نارا وجحيم. يا الله، عبادك المسحورين، عبادك المسحورين الذين يستمعون إلي الآن يرفعون إليك يديهم يا الله، يرفعون إليك يديهم يا الله، أن تبطل عنهم أسحارهم، أن تبطل عنهم أسحارهم، أن تبطل عنهم أسحارهم التي عذبتهم في حياتهم، والتي أتعبتهم وأمرضتهم في أجسادهم، والتي عطلتهم وأفشلتهم ومنعتهم أن يعيشوا حياة كباقي البشر. يا رب، عبادك المسحورين المقهورين المظلومين يدعونك الآن يا رب، يدعونك الآن يا رب، يدعونك الآن يا رب أن ترفع عنهم هذه الغمة، أن ترفع عنهم هذه الغمة، أن ترفع عنهم هذه الغمة التي أصابتهم بسبب الأسحار، التي أصابتهم بسبب الأسحار وتسلط شياطين الإنس والجن، وتسلط شياطين الإنس والجن. اللهم ارفع عنهم الغمة، اللهم ارفع عنهم الغمة واشفهم وداوهم وعافهم وابطل أسحارهم، ابطل أسحارهم، ابطل أسحارهم يا الله، ابطل أسحارهم يا الله، ابطل أسحارهم يا الله. يا من تعهدت بإبطاله في قرآنك، يا رب ابطله عنهم يا الله، يا رب ابطل عنهم أسحارهم وردها على من سحرهم، وردها على من سحرهم، وردها على من سحرهم. يا رب، يا رب، يا رب اشفهم وعافهم وداوهم، ليس لهم إلا أنت يا الله، يا من قلت ادعوني أستجب لكم. يا رب ندعوك، وهؤلاء المسحورين يدعوك، يدعونك يا الله، يدعونك يا الله أن تبطل عنهم هذا السحر. يا رب ابطل سحرهم الآن، يا من تقول للشيء كن فيكون، يا من أمره بين الكاف والنون. يا
رب ابطل سحرهم الآن يا رب. لا يبرحون لا يتركون سماع الرقية إلا بعد شفائهم يا رب. يا رب لا يتركون مكانهم الآن إلا وقد شفيتهم يا الله، إلا وقد شفيتهم يا الله، إلا وقد شفيتهم يا الله وعافيتهم يا الله من هذا السحر، من هذا السحر، من هذا السحر يا رب. ليس لا إلا أنت، ليس لا من دون الله كاشفة، ليس لا من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة. اللهم ابطل سحر سحرة الجن، اللهم ابطل سحر سحرة الجن، اللهم ابطل سحر سحرة الجن، اللهم ابطل سحر سحرة الإنس، اللهم ابطل سحر سحرة الإنس، اللهم ابطله، اللهم ابطله، اللهم ابطله يا الله، اللهم ابطله يا الله يا رب يا قادر. رد السحر على الساحر يا رب يا قادر، رد السحر على الساحر، رد عليه سحره الذي صنعه والذي ربطه والذي نفثه. اللهم اجعله يعاني ويعاني، اللهم اجعله يعاني ويعاني بقدر ما عذب عبادك، بقدر ما عذب عبادك، وتسلط عليهم بالأسحار، وتسلط عليهم بالأسحار يا رب يا قهار. عليك بسحرة الإنس، عليك بسحرة الجن، عليك بهم يا الله، عليك بهم يا الله. اللهم لا تترك منهم أحدا ولا تبق منهم ولا تذر. اللهم ابطل أسحارهم وردها عليهم واجعلهم يشربون من نفس الكاس، اللهم اجعلهم يشربون من نفس الكاس. اللهم عذبهم كما عذبوا عبادك، اللهم عذبهم عذابا أليما، اللهم واصلهم نارا وجحيم يا الله. عبادك المسحورين، عبادك المسحورين الذين يستمعون إلي الآن يرفعون إليك يديهم يا الله، يرفعون إليك يديهم يا الله. أن تبطل عنهم أسحارهم، أن تبطل عنهم أسحارهم، أن تبطل عنهم أسحارهم التي عذبتهم في حياتهم، والتي أتعبتهم وأمرضتهم في أجسادهم، والتي عطلتهم وأفشلتهم ومنعتهم أن يعيشوا حياة كباقي البشر. يا رب عبادك المسحورين المقهورين المظلومين يدعونك لالا يا رب، يدعونك لالا يا رب، يدعونك لالا يا رب أن ترفع عنهم هذه الغمة، أن ترفع عنهم هذه الغمة، أن ترفع عنهم هذه الغمة التي أصابتهم بسبب الأسحار، التي أصابتهم بسبب الأسحار وتسلط شياطين الإنس والجن
وتسلط شياطين الإنس والجان. اللهم ارفع عنهم الغمة، اللهم ارفع عنهم الغمة واشفهم وداوهم وعافهم وابطل أسحارهم، ابطل أسحارهم، ابطل أسحارهم يا الله، ابطل أسحارهم يا الله، ابطل أسحارهم يا الله. يا من تعهدت بإبطاله في قرآنك، يا رب ابطله عنهم يا الله، يا رب ابطل عنهم أسحارهم وردها على من سحرهم، وردها على من سحرهم، وردها على من سحرهم يا رب، يا رب، يا رب اشفهم وعافهم وداوهم. ليس لهم إلا أنت يا الله، يا من قلت ادعوني أستجب لكم. يا رب ندعوك، وهؤلاء المسحورين يدعوك، يدعونك يا الله، يدعونك يا الله أن تبطل عنهم هذا السحر. يا رب ابطل سحرهم الآن، يا من تقول للشيء كن فيكون، يا من أمره بين الكاف والنون. يا رب ابطل سحرهم الآن، يا رب لا يبرحون، لا يبرحون، لا يتركون سماع الرقية إلا بعد شفائهم يا رب، يا رب لا يتركون مكانهم الآن إلا وقد شفيتهم يا الله، إلا وقد شفيتهم يا الله، إلا وقد شفيتهم يا الله وعافيتهم يا الله من هذا السحر، من هذا السحر، من هذا السحر يا رب. ليس لها إلا أنت، ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة. رقية السحر والساحر من شياطين الإنس والجن، وخادم السحر المهر من الجن. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، ولنبدأ على بركة الله. اللهم أبطل كل سحر، اللهم أبطل كل سحر، اللهم أبطل كل سحر، كل سحر، كل سحر، اللهم أبطله يا الله، اللهم أبطله يا الله، اللهم أبطل كل سحر صنعوه، اللهم أبطل كل سحر صنعوه، اللهم أبطل كل سحر كتبوه، اللهم أبطل كل سحر كتبوه، اللهم أبطل كل سحر كتبوه، اللهم أبطل كل سحر كلفوا، اللهم أبطل كل سحر كلفوا، اللهم أبطل كل سحر وكلوا، اللهم أبطل كل سحر وكلوا، اللهم أبطل كل سحر عقدوا، كل سحر عقدوا، كل سحر عقدوا، اللهم أبطل كل سحر ربطوا، اللهم أبطل كل سحر ربطوا، اللهم أبطل يا الله، يا الله، يا الله كل سحر ربطوا، كل سحر عقدوا، كل سحر نفسوا، اللهم أبطل كل سحر نفسوا، اللهم أبطل كل سحر نفسوا، اللهم أبطل كل سحر طلسموا، اللهم أبطل كل سحر بالطلاسم والعزائم، اللهم أبطل كل سحر، كل سحر، كل سحر بالطلاسم، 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 بالطلاسم والعزائم، بالطلاسم والعزائم، اللهم أبطل كل سحر بالطلاسم كتبوا،
بالطلاسم كتبوا، بالطلاسم كتبوا. اللهم أبطل سحر الطلاسم، اللهم أبطل سحر الطلاسم، اللهم أبطل سحر الطلاسم. اللهم أبطل كل سحر بطلسم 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 صنعوه، بطلسم صنعوه، وبطلسم كتبوه، وبطلسم وكلوه. اللهم أبطل كل سحر بطلسم صنعوه، وبطلسم كتبوه، وبطلسم كتبوه، وبطلسم كلفوه، وبطلسم كلفوه، وبطلسم وكلوه. اللهم أبطل كل سحر بالطلسم صنعوه، بالطلسم صنعوه، بالطلاسم صنعوه، بالطلاسم صنعوه، بالطلاسم بالطلاسم. اللهم أبطل كل سحر بالطلاسم صنعوه، بالطلاسم صنعوه، بالطلاسم صنعوه، بالطلاسم كتبوه، بالطلاسم نفثوه، بالطلاسم وكلوه، بالطلاسم كلفوه. اللهم أبطل أسحار الطلاسم والعزائم، اللهم أبطل أسحار الطلاسم والعزايم. اللهم أبطل أسحار الطلاسم، أسحار الطلاسم، أسحار الطلاسم، أسحار الطلاسم والعزايم. اللهم أبطل أسحار الطلاسم والعزايم التي كتبت التي كتبت التي كتبت التي كتبت من السحرة، من السحرة، من السحرة. اللهم أبطل ما كتبوا، اللهم أبطل ما كتبوا من طلاسم، اللهم أبطل ما كتبوا من طلاسم، اللهم أبطل ما كتبوا من طلاسم. اللهم أبطل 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 يا الله يا الله ما كتب السحرة من طلاسم، ما كتب السحرة من طلاسم، ما كتب السحرة من طلاسم. اللهم أبطل أسحار العزائم، اللهم أبطل كل سحر بعزيمة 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 وطلاسم، بعزيمة وطلاسم، بعزيمة وطلاسم. اللهم أبطل كل سحر بعزيمة للجن، بعزيمة للجن، بعزيمة للجن، بطلسم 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 من طلاسم الجن، بطلسم من طلاسم الجن، بطلسم من طلاسم الجن. اللهم أبطل كل سحر بطلسم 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 من طلاسم السحر، من طلاسم السحر، من طلاسم السحر، ومن طلاسم الجن، ومن طلاسم الجن، ومن طلاسم الجن. اللهم إنا نسألك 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 يا الله يا الله أن تبطل كل سحر، أن تبطل كل سحر، كل سحر، كل سحر بطلسم صنعوه، بطلسم كتبوه، بطلسم نفثوه، بطلسم وكلوه، بطلسم كلفوه. اللهم أبطل كل سحر بالطلاسم، بالطلاسم، بالطلاسم والعزايم، والعزايم، والعزايم. اللهم أبطل كل سحر وعزيمة، اللهم أبطل كل سحر وعزيمة من ساحر وساحرة، من ساحر وساحرة. اللهم أبطل كل سحر وعزيمة من ساحر وساحرة. اللهم أبطل أسحارهم، اللهم أبطل أسحارهم، اللهم أبطل أسحارهم. اللهم أبطل ما كتبوا من أسحار، ما كتبوا من أسحار، ما كتبوا من أسحار، وما صنعوا من أسحار، وما صنعوا من أسحار. اللهم أبطلها يا الله، اللهم أبطلها يا الله، اللهم أبطلها يا الله. اللهم أبطل كل سحر، كل سحر كتب بالطلاسم،
كتب بالطلاسم، كتب بالطلاسم، وكتب بالعزايم، وصنع بالعزايم، ووكل به الجن، ووكل به الجن والشياطين والمرض والعفاريت. اللهم ابطل كل سحر بطلسم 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 كتبوه، بطلسم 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 صنعوه صنعوه صنعوه، بطلسم بطلسم وكلوه وكلوه وكلوه، بطلسم بطلسم وكلوه وكلفوه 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 للجن والشياطين، للجن والشياطين. اللهم أبطل أسحار الطلاسم، أسحار الطلاسم، أسحار الطلاسم. اللهم أبطل كل سحر، كل سحر بطلاسم دفنوه، بطلاسم دفنوه، بطلاسم دفنوه، بطلاسم رشوه، بطلاسم رشوه، بطلاسم رشوه، بطلاسم رشوه. اللهم أبطل كل سحر، كل سحر بطلاسم علقوه، بطلاسم علقوه، بطلاسم علقوه. اللهم أبطل كل سحر، كل سحر، كل سحر بطلاسم، بطلاسم، بطلاسم في الماء ألقوه، في الماء ألقوه، في الماء ألقوه، في الماء ألقوه. اللهم أبطل كل سحر بطلاسم، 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 كل سحر مأكول، كل سحر مشروب بالطلاسم، بالطلاسم والعزايم. اللهم ابطل كل سحر، كل سحر من ساحر أو ساحرة، من ساحر أو ساحرة، من ساحر أو ساحرة. يا معشر السحرة، يا معشر السحرة، يا معشر السحرة، يا معشر السحرة، أبطل الله سحركم، أبطل الله سحركم، أبطل الله سحركم. اللهم أبطل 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 يا الله كل سحر، كل سحر، كل سحر من صنع ساحر أو ساحرة، من صنع ساحر أو ساحرة، من صنع ساحر أو ساحرة. اللهم أبطله يا الله. اللهم إنك تعهدت في قرآنك بإبطاله، اللهم أبطله يا الله، يا من تعهدت في قرآنك بإبطاله. إن الله سيبطله. يا معشر السحرة إن الله سيبطله. السحر، السحر، السحر إن الله سيبطله. السحر إن الله سيبطله. السحر إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين، إن الله لا يصلح عمل المفسدين، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. يا معشر السحرة، يا معشر السحرة، يا معشر السحرة، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون، وبطل ما كانوا يعملون. يا معشر السحرة، يا معشر السحرة، يا معشر السحرة، إنما صنعتم، إنما صنعتم وسحرتم، وسحرتم كيد، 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 كيد من كيد الشياطين، كيد من كيد الشياطين، كيد من كيد السحرة الملاعين، كيد من كيد السحرة الملاعين. ولا يفلح، ولا يفلح، ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، ولا يفلح الساحر، ولا يفلح الساحر، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون
السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. يا معشر السحرة إن الله مبطله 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 مبطل سحركم وراد لكيدكم وراد لكيدكم ومكركم وسحركم بإذن الله بإذن الله، لأن الله سبحانه وتعالى لا يفلح كيد الساحرين، لا يفلح كيد الساحرين، ولا يفلح عمل الفاسدين الملاعين من السحرة من السحرة من السحرة من السحرة شياطين الإنس الذين يستعينون بشياطين الجن. اللهم أبطل كل سحر صنعه ساحر أو ساحرة، صنعه ساحر أو ساحرة. اللهم أبطل كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر أبطله يا الله. اللهم أبطل كل سحر صنعوه. اللهم أبطل كل سحر كتبوه، اللهم أبطل كل سحر عقدوه، كل سحر ربطوه، كل سحر نفثوه، كل سحر وكلوه، كل سحر كلفوه. اللهم أبطل كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر لساحر أو ساحرة، لساحر أو ساحرة، لساحر أو ساحرة. اللهم أبطل كل سحر كل سحر دفنوه، كل سحر دفنوه. اللهم أبطل كل سحر مدفون، اللهم أبطل كل سحر مدفون، اللهم أبطل كل سحر مدفون، كل سحر مدفون، كل سحر مدفون دفن في التراب، دفن في التراب، دفن في التراب، دفن في التراب. اللهم أبطل أسحار التراب، اللهم أبطل أسحار التراب، اللهم أبطل أسحار التراب. اللهم أبطل كل سحر دفن في التراب، دفن في التراب، دفن في التراب، أو دفن مع الأموات، أو دفن مع الأموات، أو دفن مع الأموات. اللهم أبطل أسحار القبور، أسحار القبور، أسحار القبور. اللهم أبطل كل سحر دفن في قبر، اللهم أبطل كل سحر دفن في قبر، اللهم أبطل كل سحر وضع بجوار قبر، اللهم أبطل كل سحر وضع بجوار قبر، بجوار قبر، بجوار قبر. اللهم أبطل كل سحر مع ميت وضعوه، مع ميت دفنوه، في كفن الموتى وضعوه، في كفن الموتى وضعوه، وفي جسد الموتى تركوه، وفي جسد الموتى تركوه. اللهم أبطل كل سحر من جسد الموتى صنعوه، من جسد الموتى صنعوه، ومن عظام الموتى صنعوه، ومن عظام الموتى صنعوه، ومن أكفان الموتى صنعوه، ومن أكفان الموتى صنعوه، وفي مقابر الموتى وضعوه، وفي مقابر الموتى دفنوه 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 دفنوه. اللهم أبطل أسحار المقابر، اللهم أبطل أسحار المقابر، أسحار المقابر، أسحار المقابر التي صنعت بالموت والهلاك وموت الإنسان. اللهم أبطل أسحار المقابر، اللهم أبطلها يا الله. اللهم أبطل كل سحر صنع من تراب المقابر، صنع من تراب المقابر، صنع من تراب المقابر. اللهم أبطل كل سحر وضع في تراب المقابر، وضع في تراب المقابر، دفن في تراب المقابر، دفن في تراب المقابر، في تراب المقابر، في تراب المقابر والموتى، في تراب المقابر والموتى. اللهم أبطل كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر في المقابر، في المقابر دفنوه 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 دفنوه، أو بداخل قبر وضعوه، أو بداخل قبر وضعوه.
أو بداخل قبر وضعوه. اللهم أبطل كل سحر مدفون، كل سحر مدفون، كل سحر مدفون، كل سحر مدفون، كل سحر مدفون. دفن في البيوت، دفن في البيوت، دفن في البيوت، دفن في البيوت، أو تحت أعتاب البيوت، أو تحت أعتاب البيوت، أو تحت أعتاب البيوت. اللهم أبطل كل سحر دفن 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 في البيوت، دفن في البيوت، أو وضع في البيوت، أو وضع في البيوت، أو وضع في البيوت. اللهم أبطل كل سحر مدفون، كل سحر مدفون. اللهم أبطله يا الله، اللهم أبطله يا الله، اللهم أبطله بقدرتك يا قادر يا الله، يا قادر يا الله. أبطل كل سحر مدفون، اللهم أبطل كل سحر مدفون، اللهم أبطل كل سحر مدفون. دفن تحت التراب، دفن تحت التراب، دفن تحت التراب، وضع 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 تحت أعتاب البيوت، تحت أعتاب البيوت، تحت أعتاب البيوت. اللهم أبطله يا من تراه وتعلم مكانه، اللهم أبطله بقدرتك، اللهم أبطله أين كان وكيف كان، بقدرتك يا الله، بقدرتك يا الله، بقدرتك يا الله. أبطل كل سحر مدفون، أبطل كل سحر مدفون بالأوراق والصور، بالأوراق والصور، بالأوراق والصور والأثر للإنسان. اللهم أبطل كل سحر دفن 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 تحت التراب بالأوراق، بالأوراق، بالأوراق وصور الإنسان وأثر الإنسان. اللهم أبطل كل سحر بتمثال صنعوه، بتمثال دفنوه. اللهم أبطل كل سحر بتمثال صنعوه، بتمثال ودمية صنعوه، بتمثال ودمية دفنوه. اللهم أبطل كل سحر بإبر ودبابيس، بإبر ودبابيس، بإبر ودبابيس، بإبر ودبابيس. اللهم أبطل كل سحر بإبر ودبابيس صنعوه، بإبر ودبابيس دفنوه، بإبر ودبابيس، بإبر ودبابيس. اللهم أبطله يا الله، اللهم أبطله يا الله. اللهم أبطل أسحار النجاسات، اللهم أبطل كل سحر، كل سحر بنجاسة صنعوه، بنجاسة صنعوه، بنجاسة صنعوه، بنجاسة صنعوه، بنجاسة كتبوه، بنجاسة كتبوه، بنجاسة كتبوه، بنجاسة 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 كتبوه ووكلوه وكلفوه. اللهم أبطل كل سحر على نجاسة وبالنجاسة، وبالنجاسة صنعوه، وبالنجاسة صنعوه، وبالنجاسة صنعوه، وبالنجاسة كتبوه، وبالنجاسة كتبوه. اللهم أبطل سحر النجاسات بدم الحيض للنساء، اللهم أبطل سحر النجاسات بدم الحيض للنساء، بدم الحيض للنساء، بدم الحيض للنساء، بدم الحيض للنساء كتبوه. اللهم أبطل كل سحر، كل سحر، كل سحر بدم الحيض للنساء كتبوه، بدم الحيض للنساء كتبوه، بدم الحيض، بدم الحيض، بدم الحيض للنساء كتبوه، للنساء كتبوه، للنساء كتبوه. وبالنجاسة صنعوه، وبالنجاسة صنعوه، وبالنجاسة صنعوه. اللهم أبطل كل سحر بالنجاسة ودم الحيض للنساء، وبدم الحيض للنساء كتبوه وصنعوه ووكلوه وكلفوه ونفثوه وعقدوه وربطوه. اللهم أبطل أسحار النجاسات، اللهم أبطل أسحار النجاسات، اللهم أبطل أسحار النجاسات، أسحار النجاسات، أسحار النجاسات. كل سحر بنجاسة، كل سحر على نجاسة، كل سحر سفلي، كل سحر سفلي، كل سحر سفلي.
اللهم ابطل كل سحر سفلي، كل سحر سفلي استخدم ووكل وكلف به الجن السفلي، به الجن السفلي. اللهم ابطل كل سحر سفلي وكل به خادما لسحر سفلي، خادما لسحر سفلي، خادما من الجن السفلي، من الجن السفلي، من الجن السفلي. اللهم أبطل هذا السحر، هذا السحر، هذا السحر السفلي، السفلي. اللهم أبطله يا الله. اللهم أبطل سحر النجاسات، سحر النجاسات بماء الرجال صنعوه، بماء الرجال صنعوه، بماء الرجال صنعوه، بماء الرجال كتبوه، بماء الرجال كتبوه. اللهم ابطل كل سحر بماء النساء صنعوه، بماء النساء صنعوه، بماء النساء كتبوه، وبماء النساء وكلوه وكلفوه وعقدوه وربطوه ونفثوه. اللهم أبطل كل سحر بماء الرجال والنساء صنعوه. اللهم ابطل كل سحر بماء الرجال، بماء الرجال وماء النساء، وماء النساء صنعوه، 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 صنعوه وكتبوه، وكتبوه. اللهم ابطل كل سحر بماء الزنا، بماء الزنا، بماء الزنا كتبوه، بماء الزنا كتبوه، بماء الزنا صنعوه، بماء الزنا صنعوه، صنعوه ووكلوه وكلفوه وعقدوه وربطوه ونفثوه. اللهم أبطل أسحار النجاسات، أسحار النجاسات، أسحار النجاسات. كل سحر على نجاسة صنعوا، وبنجاسة صنعوا، وبنجاسة صنعوا. اللهم أبطل كل سحر من عظام الموتى، من عظام الموتى وأجساد الموتى، وأجساد الموتى صنعوه، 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 صنعوه. اللهم ابطل كل سحر من عظام الحيوان صنعوا، من عظام الحيوان صنعوه، من عظام الحيوان والطير صنعوه. اللهم ابطل كل سحر من عظام الحيوان، من عظام الحيوان، من عظام الحيوان الميت صنعوه، من عظام الحيوان الميت صنعوه. اللهم ابطل كل سحر من عظام الطير صنعوه، من عظام الطير صنعوه، من عظام الطير صنعوه. اللهم ابطل كل سحر من حيوان مائي، من حيوان ترابي، من طائر، من طائر، من طائر. اللهم ابطل كل سحر صنعه ساحر، صنعه ساحر أو ساحرة أو ساحرة أو ساحرة أو ساحرة. اللهم ابطل سحرهم الذي صنعوه وعقدوه وربطوه ونفثوه ووكلوه وكلفوه. اللهم ابطل سحرهم، اللهم ابطل سحرهم، اللهم ابطله يا الله. يا رب نسألك يا الله أن تبطل سحر كل ساحر إذا سحر. اللهم أبطل سحره، اللهم أبطل سحره، اللهم أبطل سحره الذي صنع والذي عقد والذي ربط والذي نفث عليه اللهم رده عليه، اللهم رده عليه، اللهم رده عليه. اللهم رد السحر على الساحر، اللهم رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر
اللهم يا قادر، اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا قادر رد السحر على الساحر. اللهم يا مالك يا مالك يا مالك رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر. يا قادر يا قادر يا قادر رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر. اللهم رد السحر على من سحر، اللهم رد السحر على من سحر. اللهم رد عليه سحره، اللهم رد عليه سحره الذي صنع والذي عقد والذي ربط والذي نفذ عليه. اللهم رد سحره عليه، اللهم رد سحره عليه واقلب شياطينه عليه. اللهم رد كل جن وشيطان مقلوبا على الساحر، على الساحر، على الساحر. اللهم رد السحر على من سحر، اللهم رد السحر على من سحر من سحرة الإنس والجن، من سحرة الإنس والجن، من سحرة الإنس والجن. اللهم يا قادر، اللهم يا قادر رد السحر على الساحر من شياطين الإنس، من شياطين الإنس، من شياطين الإنس، من سحرة الإنس، من سحرة الإنس، من سحرة الإنس. اللهم يا قادر، اللهم يا قادر، اللهم يا قادر رد السحر على الساحر، رد السحر على الساحر من شياطين الجن، من شياطين الجن، من شياطين الجن وسحرة الجن، وسحرة الجن. اللهم ابطل سحر سحرة الجن، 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 اللهم ابطل سحر سحرة الإنس، اللهم ابطل سحر سحرة الإنس. اللهم ابطله، اللهم ابطله، اللهم ابطله يا الله، اللهم ابطله يا الله. يا رب يا قادر رد السحر على الساحر. يا رب يا قادر رد السحر على الساحر، رد عليه سحره الذي صنعه والذي ربطه والذي نفسه. اللهم اجعله يعاني ويعاني، اللهم اجعله يعاني ويعاني بقدر ما عذب عبادك، بقدر ما عذب عبادك، وتسلط عليهم بالأسحار، وتسلط عليهم بالأسحار. يا رب يا قهار عليك بسحرة الإنس، عليك بسحرة الجن، عليك بهم يا الله، عليك بهم يا الله. اللهم لا تترك منهم أحدا، ولا تبق منهم ولا تذر. اللهم ابطل أسحارهم وردها عليهم، واجعلهم يشربون من نفس الكاس. اللهم اجعلهم يشربون من نفس الكاس. اللهم عذبهم كما عذبوا عبادك، اللهم عذبهم عذابا أليما. اللهم واصلهم نارا وجحيم. يا الله عبادك المسحورين، عبادك المسحورين الذين يستمعون إلي الآن
يرفعون إليك يديهم يا الله، يرفعون إليك يديهم يا الله، أن تبطل عنهم أسحارهم، أن تبطل عنهم أسحارهم، أن تبطل عنهم أسحارهم التي عذبتهم في حياتهم، والتي أتعبتهم وأمرضتهم في أجسادهم، والتي عطلتهم وأفشلتهم ومنعتهم أن يعيشوا حياة كباقي البشر. يا رب عبادك المسحورين المقهورين المظلومين يدعونك الآن يا رب، يدعونك الآن يا رب، يدعونك الآن يا رب أن ترفع عنهم هذه الغمة، أن ترفع عنهم هذه الغمة، أن ترفع عنهم هذه الغمة التي أصابتهم بسبب الأسحار، التي أصابتهم بسبب الأسحار وتسلط شياطين الإنس والجن، وتسلط شياطين الإنس والجن. اللهم ارفع عنهم الغمة، اللهم ارفع عنهم الغمة واشفهم وداوهم وعافهم وابطل أسحارهم، ابطل أسحارهم، ابطل أسحارهم يا الله، ابطل أسحارهم يا الله، ابطل أسحارهم يا الله. يا من تعهدت بإبطاله في قرآنك، يا رب ابطله عنهم يا الله، يا رب ابطل عنهم أسحارهم وردها على من سحرهم، وردها على من سحرهم، وردها على من سحرهم يا رب، يا رب، يا رب اشفهم وعافهم وداوهم، ليس لهم إلا أنت يا الله، يا من قلت ادعوني أستجب لكم. يا رب ندعوك وهؤلاء المسحورين يدعوك، يدعونك يا الله، يدعونك يا الله أن تبطل عنهم هذا السحر. يا رب ابطل سحرهم الآن، يا من تقول للشيء كن فيكون، يا من أمره بين الكاف والنون. يا رب ابطل سحرهم الآن، يا رب لا يبرحون، لا يبرحون، لا يتركون سماع الرقية إلا بعد شفائهم يا رب، يا رب لا يتركون مكانهم الآن إلا وقد شفيتهم يا الله، إلا وقد شفيتهم يا الله، إلا وقد شفيتهم يا الله وعافيتهم يا الله من هذا السحر، من هذا السحر، من هذا السحر يا رب. ليس لها إلا أنت، ليس لها من دون الله كافر.